مرحبا بكم متابعي قناة الفلاحة والطبيعة. أتمنى أن تكونوا بخير. يوم جديد، نهار جديد، معلومة على السريع أتقاسمها وإياكم من يومياتي. أنا هنا في المزرعة. لاحظوا لدي هذه الجهة، هي عبارة عن طريق في المزرعة. لاحظوا الطريق يبدأ من هنالك هكذا ويأتي هكذا مباشرة إلى مدخل المزرعة، لكنني أواجه مشكلة في هذه المنطقة، حيث هنالك وادي صغير. عندما تهطل الأمطار، تأتي الأمطار من هذه الجهة هكذا، ما يتسبب في عرقلة سير المركبات أو الشاحنات التي تذهب إلى مزرعتي هنالك. هذا باب المزرعة، لكن لاحظوا هذه المنطقة بسبب المياه وبقائها هنا لفترة طويلة، فإن الشاحنات تعلق في الكثير من الأحيان في هذه المنطقة. سألت الكثير من الأشخاص، وحسب التجربة فوجدت أن هذه هي الطريقة المثلى لتفادي هذه المشكلة، لغرق عجلات الشاحنات والسيارات في هذه المنطقة، خاصة في فصل الشتاء. لذلك قمت بجمع الحجارة من المزرعة. كنت قد شاركتكم الفيديو الذي نصحت فيه الكثير بجمع الحجارة والتخلص منها، لأن الحجارة تفسد منظر المزرعة، وأيضا لا تساعدنا في ممارسة الأعمال اليومية في مزرعتنا، ولها الكثير من الفوائد، مثل سهولة الانتقال والتنظيم وممارسة الأعمال اليومية. إذا أصدقائي، هذه الحجارة لكي أستفيد منها سأقوم بوضعها هنا في هذه المنطقة، حيث تتجمع الكثير من المياه. وبهذا حسب تجربة المختصين فإن المياه تتغلغل بين المسامات الموجودة بين الحجارة لتكمل طريقها، بينما يبقى طريقنا، يعني في هذه المنطقة تبقى طريقنا سالكة، يعني يمكن لكل السيارات والشاحنات المرور بكل سهولة دون خلق هذه المشكلة، حيث تغرق عجلات الشاحنات والسيارات وغير ذلك. لذلك سأقوم وإياكم بتغطية كل هذه المنطقة بالحجارة. يعني لاحظوا عمق هذه الحفرة، لاحظوا حوالي 40 سنتيم. هذا بسبب المياه الراكدة هنا، أو المياه التي تأتي مع الواد مباشرة هنا في باب المزرعة. لذلك سأتخلص بحول الله من هذه المشكلة مباشرة، وسأقوم بوضع الأشجار في كل أو عفوا كالعادة أنا أتكلم دائما في فيديوهاتي حول الأشجار، لذلك قلت الأشجار عفوا. سأقوم بوضع الحجارة كلها في هذه المنطقة. إشهار مجاني لهذه القفازات. نحن نعمل دائما إشارات مجانية لأصحاب شركات الأدوية والأدوات المستعملة في الفلاحة، رغم أنهم لا يتصلون بنا، لا يدعمون حتى ولو بكلمة. لذلك هذه القفازات جيدة، نعم، نحن نقوم لهم بإشهار مجاني في هذه الفترة. لذلك أصدقائي، نعود إلى الموضوع. سأقوم بطرح كل الحصى والأحجار التي جمعتها، وسأقوم بتنظيمها في هذه المنطقة لكي تصبح طريقا سالكة جيدة لن تفسد مع مرور الوقت ومع تهاطل المياه وكل أمطار التي تأتي من هذه الناحية. إذا كانت لكم أفكار أخرى وتودون مشاركتها معي، يمكنكم تركها في التعليقات لكي نستفيد من بعضنا البعض كما العادة. شكرا لكل من وصل إلى هذه الدقيقة. شاركوا الفيديو واشتركوا في القناة لكي تصلكم فيديوهاتنا وأفكارنا بسرعة. إلى اللقاء.